رأي وقرار لأي زعيم من زعامات الإطار، على أقل تقدير اللي هم قبال دولة القانون، أكو نية لكسر السيد المالكي أو لإضعاف دولة القانون. ليش يتآمرون على الرجل؟ لا، كل خدمتكم. بس قولي لي ليش يتآمرون على الرجل اذا ماكو نية؟ احنا ما متآمرين، بس على كيف شيء. استاذ وائل يقول ايش علي؟ بس هو رايه ونحترمه، فلذلك انا ابين رؤية هل هناك مؤامرة، اكو كسر، اكو اضعاف، اكو نية، اكو قرار. هذا بتقديري الشخصي ما موجود كل زعامات الاطار التنسيقي. لكن خليني شوي نتحدث وخلي يتحمل استاذ وائل بصراحة. انا اشوف اللي اضعف موقف دولة القانون واضعف موقف السيد المالك الحاج ابو اسراء هم انفسهم دولة القانون والسيد المالكي. شلون؟ يتحدث السيد الوائلي عن قضية انه اكو جزئية تختلف عن مسالة تصويت رئيس البرلمان او عن رئيس الجمهورية. اللي اعرفه اني ولعل الاخوين شو يساعدون بهذا الموضوع. اللي اعتقده انه هناك قرار يؤخذ داخل الاطار التنسيقي. والقرار اخذ بان مرشح رئاسة البرلمان هو السيد هيبة الحلبوسي. وبالتالي اجمعت قوى الاطار وزعامات الاطار بان هذا مرشحنا ونمضي بالتصويت له. وبالتالي ذهبنا سويه كاطار، اللي تخلف هم الاخوة في دولة القانون. وسار بمركب وبمسار بعيد عن الاطار.